السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم شباب؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير وانتم عم تشوفوا هذا الفيديو. شباب رجعنا لكم بفيديو جديد، بما انه Free Fire عم تطلع مشاهداتها، عم عالم يتابعها، فانا حبيت اليوم انزلكم Free Fire، بما انه انا ما لعبت قبل هالمرة Free Fire كتير، عرفتوا علي؟ انا يعني بصراحة من زمان يعني نزلت على الهاتف على الجوال، يعني لعبت فيها شوي فترة، يعني تقريبا شي 3 ايام 4 ايام جمعة، بس من زمان يعني تقريبا شي اكثر من سنة، وعفتها لاني بصراحة ما حبيتها. فانا حبيت اليوم انزلكم فيديو عليها، ان شاء الله تنبسطوا بهال game راح العبه، وخلونا ندخل على ال game، تابعونا. شباب لا تنسوا الاشتراك بالقناة، تفعيل زر الجرس، تحطونا like. وشباب بعد اذنكم حطونا بال comment اي شي بدكم اياه انزلكم عليه، اي لعبة Grand، حياة الواقعية، Steam، اي شي بدكم اياه انا رح نزلكم اياه مثل ما بدكم رح ساوي. تابعوا الفيديو، لا تنسوا تحطونا like فضلا وليس امرا، تابعونا. مثل ما لكم شايفين هون رجعنا على Free Fire، انا رح ننزل game. يلا لا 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 رح احطها فردي. okay يلا روح. طبعا هاي الشباب دخلنا بال game، دخلنا على Free Fire. شو هاي؟ هاي لعيونكم يا شباب. شو هاي؟ Okay هاي الصورة. تقريبا شباب اظن، خلينا نروح. ايوه دخلنا ال game. يلا تقريبا اظن هي نفسها Free Fire، PUBG Mobile اظن نفس نظامها اظن، والله ما بعرف. ايوه هاي طيارة. راح نشوف اول game، اول game راح نشوف اول game شو راح يصير معنا. وين راح ننزل؟ راح ننزل هون. ايوه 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 ايوه. بس ما نموت من اول game شباب. هي اول kill، easy easy شباب easy. هي اول kill. Easy. يلا ايوه AK حلو. هذا الحكي، هذا الحكي يا شباب، هذا الحكي. Oh shit، وين هذا العم يضرب؟ هون وين؟ تعال يا اخي لا تضرب انت، تعال تعال قل لي وينك، انا طالع لك. طيب انا راح اطلع له يا شباب، خلينا نطلع له نشوف. لا راح يقتلنا لا راح نقتله. ها ها. كفو. حلو شباب، easy easy والله هاللعبة اظن easy يا شباب. والله هذا اول game عم بلعبه صار لي زمن. لا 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 لا، قاعد عم اضرب يا عم، عم بضرب علي. اوه اوه منين هذا عم بضرب؟ ها بعده هذا صار له ساعة عم يضرب علي. خلينا نعبي دم يا شباب. يلا ها. يلا وين العالم، وين العالم يا خيو، يا خيو وين العالم؟ ها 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 ها. easy. بعده شو هذا عم يضرب ضرب. تعالوا يلا. يلا نشوف يلا. هذا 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 وين رايح حجي يا شباب؟ الحساسية هون، هون في غلط الحساسية يا شباب. تعال تعال تعال. لا خلص السلاح. يا شباب شو هذا يا شباب؟ وش هذا؟ هذا ما عم ينصاب power. ايوه بعده. تقريبا نظام يا شباب نفس نظام اظن بوبجي، بوبجي موبايل، والله اظن نفس النظام تقريبا. بس التحكم فيها يا شباب، التحكم فيها كثير صعب. التحكم فيها بالنسبة لل PC والله صعب، انا هيك شفت. جوز بالنسبة لإلي صعب، يمكن بالنسبة لغيري اسهل، والله ما بعرف. خلي هذا السلاح معنا. اوه ما في معنا، ما في معنا ذخيرة يا شباب، ما في معنا ذخيرة. لا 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 يا الحلال. ليش هيك؟ شو هاد؟ ما ضل معي رصاص يا خيو. هاي ذخيرة، هاي ذخيرة. والله جايب لي ذخيرة للصبح. حلال عليك. لا لا لا، رجالي سلاحي يا اخي، رجالي سلاحي بعد اذنك. خلينا نبدل سلاح يا شباب، خلينا نعيف معنا سلاح غير. ايوه هذا الحكي تمام. تمام. يلا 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 يلا، وين الخلاء؟ حساسية فيها، في غلط بالحساسية والله ما بعرف. أظن في سيارة ولا في شيء. أوه، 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 لا، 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 لا يا ابن الحلال، هدي، هدي علينا. هذا headshot، headshot يا شباب، headshot. هذا. خلينا نعبي دم. شباب بدنا نطلع الأول من أول game إن شاء الله. اصبروا علي شوي. بس بدنا عالم. خلينا نروح بالسيارة هديك. شوف ايش رح يصير معنا. خلينا نشوف. اوه الصوت. يلا الزلمة فيكن يطلع، يلا الزلمة فيكن، ها؟ الزلمة فيكن يسمعنا صوته. اوه والله هون عالم. لا لا لا، عم نمزح، عم نمزح، عم نمزح. ايش هالسيارة؟ ايش بك؟ الله بقتلوا بعض، ما بعرفونا ولا كل يا خيو. بدنا ندعسهم يا شباب، بدنا ندعسهم. شفته، شفته. قدامي، قدامي، قدامي. تعال، تعال، تعال. تعال. يرحم امك يا شيخ. ابلع لك، ابلع اي واحد، ابلع. oh shit يا شباب، دعسناهم دعوسة والله. هذا مات، هذا مات لحاله. مين قتله؟ ايوه هذا، ايوه. لا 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 يا شباب، عم نقص دمنا. وين هذا اللي عم يضرب يا اخي؟ وينه هذا؟ تعال يا شيخ، يا امك تعال. ابلع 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 ابلع. اظن ما انحسب لي الشباب هذا، اظن ما انحسب لي. ها هذا هو، هذا هو. تعال تعال تعال، انا ادعوسكن، انا ادعوسكن، ادعوسكن. دعوسناهم كلهم شباب. دعوسنا تقريبا شي 4 3 3 4 هيك شي، كلهم دعوسناهم. يا خيو، مين اخذ هذا السلاح يا اخي؟ ما انا غلط اخذت. لا لا لا. يا اخي يا شباب ليش هيك ما عم يفتل؟ هدي يا ابن حلال. وين صار؟ لك وين صار؟ لك من وين عم بضرب؟ ها لك يا اخي يرحم امك يا شيخ. headshot، headshot يا شباب، headshot. ابلع. تعال تعال تعال، اي واحد. ابلع ابلع يا شيخ ابلع. يا اخي ما بدنا هذا السلاح يا اخي، ما بدنا هذا السلاح. ما بصير، ما بصير تتقاتلوا، ما بصير تتقاتلوا، انا اللي بقتلكم بس. تعالوا. ايوه هذا هو السلاح، رجعنا السلاح تبعنا. الله، يلا خلونا نعبي دم، راح تلات ارباع دمنا. عبي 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 عبي. شباب احلى شي لما دعوسناهم. ايوه هذا واحد. headshot، headshot يا شباب، headshot. اللي بعده، اوه sniper، sniper يا شباب، sniper. بدنا نقتل واحد فيه، بس بدي اجرب السلاح. شو صار؟ شو صار؟ شو صار؟ لا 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 لا، يرحم امك يا شيخ، بس ما اموت، بس ما اموت هون. اوه والله منيح ما متنا يا شباب، انا ما انتبهت على الدائرة الحمراء. وينكن يا شباب؟ وينكن؟ تعال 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 تعال، علقته الله علقك، تعال جيبه جيبه لنشوف. اوه والله يا شباب هذا السلاح اسطوري والله. headshot كفو. في واحد كان هون عم يضرب مين، عم يضرب مين ما بعرف، كان علقان مع حدا هون هو، معناتها اظن هون في حدا. ها هذا هو. لا والله الشباب هذا السلاح والله اسطوري، والله هذا السلاح قوي كتير. 3 طلقات عم يموت الواحد، 3 طلقات 4 طلقات عم يموت الواحد. حلو. ايوه. اوه والله نقص لي، نقص لي دمي مثل العادة. حلو. يلا كم واحد ضل؟ اوه ضل 2 شباب. اوه 19 kill شايل يا شباب، والله easy يا شباب، easy. وينكن؟ اطلعوا يا بقي 2 يا شباب، يلا خلينا نخلص منن. ايوه رح نضرب طلقتين. مشان بلكي بيعرفوا وين مكاني. يا شباب هون بنزل دروبات كتير يا زلمة، بنزل drop كتير. بعده بعده بقي واحد، هذا هو. لا بعده يا شباب، بعده نشوف. هو راح يضرب علي انا متأكد. هذا هو. لا يلا، لا يا قاتل يا مقتول، يا بيقتلني يا بقتله يا شباب، يا بنخسر يا بنربح. تعالوا نشوف وين هذا صار اخر واحد. تعال. اوه يا شباب، easy يا شباب، لعيون الشباب، الله لعيون الشباب. روح العب. شباب والله لعبة easy. شو هذا يا شباب؟ مثل ما لكم شايفين هذا اول game لنا ب Free Fire، وصار لي زمان ما لعبت فيها شباب. يعني بصراحة والله انا صار لي زمان، هلا نزلتها من جديد ولعبت فيها اول game معكم. لهون بيكون وصل اخر مقطع الفيديو يا شباب. لا تنسوا تشتركوا بالقناة، تحطوا لنا like، تكتبوا لنا بال comment اي شيء بدكم اياه مشان ننزله بالحلقات الجاي. كان معكم صبحي من قناة بابلو، والسلام عليكم.